السلام عليكم اعزائي المشاهدين بكل مكان. طبعا اليوم حلقة مميزة جدا مع العالم الروحاني ابو الثوائر، ويانا عبر الاتصال من اربيل حاليا. رحبوا وياي. الو، السلام عليكم. نعم. عليكم السلام ورحمة الله. سوف يرى العالم الكثير بس من عفوا، سوف يرى العالم، حابين يعني تبع عندك شهادة دكتوراه عندنا. نعم. ونريد نسالك يعني ايش راح يصير ب 2016 يعني؟ نعم، سوف يرى العالم. عوف العالم، خرب يوم العالم، جاوبنا على السؤال. لعد استلم هاي. نعم. راح يفوت نيزك. نيزك؟ راح يفوت نيزك. نعم. نعم، يضرب الكرة الأرضية. نعم. سوف يقسمها نصان. يقسمها نصان. نصان. نعم، أوه. ويشيفها ويقشرها أيضا. اي ادري، برتقاله، موزه، يشيف. لا تصنف، هذا علوم. علوم لو جغرافيا؟ سوف يضرب. عندنا سؤال ثاني، حضرة يعني دكتورنا، من اين لك هذه القدرة؟ يعني منين جبتها؟ نريد نفتهم، الناس تفتهم. نعم، اجتني هذه القدرة حينما كنت صغيرا. نعم. نعم، حينما كنت صغيرا. نعم. جاءني في الحلم شيخ كبير. نعم. بصق في وجهي. يعني تفل؟ تفل بوجهي، تفل. نعم. نعم، وقعدت من الحلم. نعم. لقيت التفله مال ابوي. مال ابوك؟ يعني مو مال الشيخ؟ مال ابوي، لان كنت متاخر من الدوام. okay دكتورنا يعني يعني لا تخلينا نحكي. okay، عندنا سؤال ثالث، نريد يعني دلال بانه على انت يبين بانه انت عالم روحاني يعني غير نعم، تعال لي اتفل بوجهك واشوفك شنو الدلائل. تعال لي اني لا. اتفل بوجهك. لا، طبعا انا حتى تنقل لك الميزة. لا، جاي اتمازح وياك اكيد، وانا عندي اتصال هاتفي. نعم. ونقول الو الو. Hello. هلو بيك عيني. شلونك؟ الحمد لله. ايش طالع اليوم؟ فدوى قلبك، هذا من ذوقك. اقدر احكي ابو الثوائر؟ اكيد. اكيد. وياك. تقدر تحكي وياي، اكيد. حول اياها يا بدعت امك، حول يا نعم. يا بدعت امك، حول اياها. عندي مشكلة على الزواحف، باليوم 30 زاحف يطبلي. اولا منو وياي؟ آسيا. شوف بسرعة، ايش قد؟ 077. شنو؟ يا حيوان، تفو. منو هاي وياي؟ منو هاي؟ عندنا اتصال ثاني، نقول الو. الو. الو، السلام عليكم. الله يساعدكم. بعد روحي، هلا بيك. شلونك عيني شيخنا؟ الله يسلمك. حبيبي. اني من بغداد. اهلا بك. اني وسخ كلش وما اسبح. اي، والحل شنو؟ اريد علاج شويه، هاي الدنيا باردة. علاج، نعم، علاج. اولا تجيني للمكتب، تجيني للمكتب. اي. تجيب لي وياك بريعصي احول، بريعص احول، وتجيب لي وياك ذبانه عندها شامة يم خشمها، يم حليكها ما اقبله، لا تجيب لي اياه. وتجيب لي وياك ريش مال طلي، ريش مال طلي. شلون؟ ليش؟ انا ما اعرف، انت تشوف بالطلي، تنقش بيه، تلقى بيه ريش، تجيب لي اياه للمكتب، ماشي؟ يعني انت هم صاير وسخ خبل، تفو عليك. لا اله الا الله. انقطع الاتصال، طبعا في نهاية حتى ريحته وصلت للاستوديو. اكيد، يعني هسه هي ريحه منا وانت ريحتك من يمي، ما تبخ هاي الريحة وخلصنا، كتلتنا وكل ساعة. سوف يرى العالم. كل ساعة. ان شاء الله سوف يرى العالم. خلصنا من سيرى العالم. دوم دوم.